مبدئيا هي قصة حقيقية بس مش ليا، لواحد صاحبي حكاها لي وانا عملتها اغنية، بس عارف ابطالها الاتنين. تعالوا نشوف. قالوا الغلط لحظة بس الندم سنين، غلطت زمن مرة معرفتش اقول اسف لمين، ما شفتش نفسي غلطان جبت العيب على الزمان، سابت نفسها الجبان خاين بيخون وخان، بايديها قلبت الميزان كانت بتدور على الحنان، لقيته في حضن عيني معايا حسيت بالامان، في البداية كنت مهتم تعباني هيبخ السم، وقعدت اقعد حافظها صم ومش حاسس بالندم، اقنعتها هتكون بتاعتي وبكرة تبقى مراتي، كلام قلته 1000 مرة كانت لعبة حياتي، البنت ابتدت ترق على الغلط زقتها زق، ما عرفتش تقول لي لا قلبها وقع ليا دق، طلعت معايا الشقة حولتها من بنت لست، ما بقتش عندي فرقة كالعادة وعودت نست، لكن في عز النشوة معرفتش ادوس فرامل، كانت سايقانا الشهوة وللأسف بقت حامل. بقت حامل عدى شهر والتاني بطنها ابتدت تكبر، قلبي كان اناني عقلي واقف مش بيفكر، قلت لها روحي نسيني غلطك انك صدقتيني، انا ما طلبتش تحبيني فمش فارقه تكرهيني، يلا بسرعه ودعيني، انا مش بتاع جواز سقطيه واقلبي عدادك، شرف البنت مش ازاز، عارف دكتور شمال على اللي زيك كده شغال، وكمان رجوله مني انا هدفع لك المال وهشيل المسؤوليه، همضي على اذن العمليه ونقفل القصه دي من بدايتها منتهيه، لساني كان بندقيه كانت هي الضحيه، اتاكدت انها عندي ملهاش اي ديه، بكلامي قلبها اتشق هتتفضح واخوها هيقتلها، ما ينفعش تقول لي لا، تاني يوم رحت حجزت لها، كان لازم تضحي عشان تعرف تعيش، قدرها جابها الواحد بيأجر ما بيشتريش. قدام باب العمليات صوتها كسر السكات، قالت لي بلاش يا مندو، قلت لها الوقت فات، مسكت ايديها طمنتها كانت خايفه من ضلها، ذنبها جوا بطنها لازم تقتل ابنها، دخلت وانا مستني يقتلوا حته مني، بنفخ دخان سيجاري ابليس مش فارق عني، 30 دقيقه فاتت قاعد متوتر ساكت، فجاه طلع دكتور وقال لي مراتك ماتت. ماتت؟ ماتت. اتفلس.